شبيه لالا؟ ماكش ناوية تهبط تحكي مع الراجل؟ ما حبش يروح راهو. يا اخي مازال هوني، مش قلت تردو؟ نعم لالا، برا تردو انت كان تحب واحكي معاه. اسمع، يظهر لي الليلة راسي راسي لازم زوجني. قال لي ماني مروح لما نحكي معاها. بالك على كيفه هو. قال له ما عينهاش باش تشوفك. لا نندبه، لا والله نندبه. خديمة عند سيادتك لالا؟ ها؟ باش خديمة عند سيادتك وقت البوس والتعنيق وطيح اللوطة شلونانات خليتوني على جهة. وقت مشاكلكم حطيتوني في الوسط. أمان. شنو؟ على خاطري اهبط احكي معاه 5 دقايق، راهو راسي وجعني. قال له ماهيش هابطة من بيتها، كان عينه يطلع. اطلع عيش ولدي اطلع. انا ما فهمتش علاش جميل يحكي عليك بالكرة هذايا الكل. جميل ما يكرهنيش انا، جميل يفد منك انت، خاطر خلود ديما تعايروا بيك. خلود اللي قولها جميل تعمله. ورودينا؟ رودينا حلم حياتها تلقى طفل كيفك انت يدللها، اشترد للي تدللي فيه انت. رودينا نهار كله هي من دقازه لدقازه تلوج على مكتوبها. تحب تردني انا كيفها؟ عليه؟ شبيني انا شنو قصدي؟ Tu crois انا نستحق باش نسحر واحد حياته معقدة à ce point؟ عنده بنيه و l'ex-femme نتاعو عيرود مسيب. لا يا سي رفيق، كان طفله توصل باش تعمل هكا c'est que vraiment تحب الراجل. J'étais vraiment très conne d'étaler mon bonheur en public. في بالي صاحبتي باش يفرحولي. ما فماش مرة استحقوني فيها ما وقفتش معاهم. اتقي شر من أحسنت إليه، أنا اللي نستاهل. حط روحك في بلاصتي. Je comprends رفيق. نفهم تنجم تشك فيا مرة، مرتين. Après tout كلهم جاو ضدي. Mais ce que je n'arrive pas à comprendre. علاش إذا كان خايبة أنا à ce point مازالوا حتى تو يحكيوا معايا ويضحكوا لي في وجهي. أنا هذاك علاش خممت ورجعت على روحي. جايبين يحبوا ينصحوني ويفيقوني، وما كانش عندهم principe راهم نصحوك انت وصدروك. والله توا نفهمهم البنات كي تسوحوا بطفل تخبيه على صاحبتها. انت ماكش كيف. Tu m'as abandonné رفيق. مشيت وخليتني، ما خليتنيش حتى ندافع على روحي. انت هو المجرم يشدوه بسكين الدم في ايده قاتل واحد ويسمعوه قبل ما يحكموا عليه. سامحني نوال، الله غالب عملتني الغيرة، مزيد حتى واحد فيهم ما قال فيك كلمة خير. والاخرى عاد شهور وانت تسب فيها وبيها وعليها، عملت لك هكا direct رجعت لها. كيفاش تحب نصدقك انا تو شكون تحب الحق وشكون ما تحبش؟ عندك الحق، ما عندكش بنيه ما تنجمش تفهمني. توحشت بنتي مشيت نطل عليها، هي لقاتها فرصة. s'il te plaît نوال، ما تخليهاش توصل تحب عليه. امان. حتى حد ما باش يوصل اللي يحب عليه. مش تعمل؟ شنو باش نعملو؟ باش نمشيو لدار رودينا et la guerre va commencer.